تتبيلتين دجاج يصيرن لفة كلش طيبات للسحور. تعالوا نسويها سوا. عندي هنا صدر دجاج مقطعته شرايح رفيعة. هذه الوصفة راح استخدم منتجات زهر البستان، راح استخدم زيت زيتون واتبل به الدجاج. التتبيلة الاولى راح استخدم زيت زيتون، barbecue sauce، معجون الفلفل الاحمر وبهارات، ونخلي الدجاج. التتبيلة الاولى صارت جاهزة. خلي زيت زيتون، خردل، بهارات وشوية شكر. هاي التتبيلة الثانية صارت جاهزة. يفضل انه تتبل ساعة على الاقل بالتتبيلة، بس اذا نسيتوا عادي نسويها رأسا. اول شي نشوح الدجاج بس يصير جاهز بهذا الشكل، نشيله نخليه على صفحة ونخليه الخضروات. الخضار تشوحت، راح اخلي الدجاج واللي بالخردل صارت جاهزة. وجي صار جاهز. دحرجت.